Audio Jungle. في جوف السماء ذات الألوان المخملية تغرب شمس الصحراء الجزائرية لتبدأ سيمفونية من الأصوات الغامضة تأتي من خلف النتوءات الصخرية وتنساب مع الكثبان الرملية التي تذروها الرياح. إنه مشهد أسطوري مهيب يبعث في النفس القشعريرة ويثير في العقل الكثير من التساؤلات دون إجابة واضحة. ويزداد المشهد غموضا بتلك الأضواء الباهتة والهمسات التي يتخللها صيحات مكتومة تأتي من أعماق كهوف وأنفاق مهجورة يعود بعضها إلى عشرات الآلاف من السنين، وتشهد على أن هذه الصحراء كانت ذات يوم مزدانة بالعمارة والحضارة ومفعمة بالحياة على ضفاف بحر قديم ما زالت بقاياه قائمة إلى الآن. هل زرت من قبل عمق صحراء الجزائر؟ هل وقفت على أطلالها التاريخية العتيقة؟ هل حقا سمعت همسات وأصوات منبعثة من خلف التضاريس الوعرة التي تتخفى في عباءة الرمال الذهبية؟ هل الأنفاق السرية والممرات الجوفية مجرد أسطورة من نسج الخيال أم حقيقة وشاهد على حضارة عريقة وبحر عظيم كان ذات يوم يخترق هذه الصحراء الرهيبة؟ كل هذا وأكثر نكشف عنه في هذا الفيديو الحصري. مرحبا بكم وكل التحية لحضراتكم. تكشف المصادر التاريخية والحفريات الجيولوجية والأثرية وكذلك ما رصدته سلسلة أقمار الاستشعار عن بعد أن صحراء الجزائر العتيقة والتي تتجاوز مساحتها 85% من عموم المساحة الإجمالية للجمهورية الجزائرية تخفي تحت رمالها الكثير من الدهاليز والأنفاق السرية المليئة باللوحات الجدارية والنقوش الغامضة كتلك المحفوظة في الجنوب الشرقي للبلاد بولاية إليزي قريبا من الحدود الليبية، حيث أطلال سيفار مدينة الجن والأحجار وأعجوبة العالم الثامنة التي يرتفع عند مدخلها مجسم صخري غامض أشبه بتمثال أبو الهول في رمزية بأنه الحارس الأمين لكنوز هذه المدينة التي تصنف كأكبر مدينة كهفية في العالم. لقد نسجت الكثير من الأساطير والروايات الشعبية حول ما يخفى داخل أكثر من 5000 نفق وممر كهفي في سيفار، حيث اتفق غير واحد من شهود العيان بالمنطقة أنهم يسمعون ليلا أصوات متداخلة وغير مفهومة تصدر من جوف هذه الأنفاق والممرات الكهفية الأرضية وتضفي على فضاء المنطقة حالة من الرهبة. يقول أحدهم أنه شاهد ذات ليلة مقمرة خيالات لكائنات غير أرضية تنعكس ظلالها على الكتل الصخرية التي تنتشر في ربوع المنطقة، وإذا كان كثيرون يشككون في صدق ذلك إلا أن ثمة آثار تاريخية تم اكتشافها بالفعل ترجح روايتهم، من بينها أكثر من 15,000 لوحة جدارية ونقش صخري تعود إلى عصور ما قبل التاريخ ظهرت فيها أشكال وصور لكائنات وحيوانات غريبة. وكان المغامر الشهير إليستر كراولي قد تجول في المنطقة ودخل إحدى أنفاقها وخرج دون أن ينطق بكلمة، فقط بدا مندهشا وفي حيرة من أمره، وظهرت ملامح وجهه متغيرة بشكل لا يصدق. ولم يمض وقت طويل حتى وافته المنية. وكان الأنثروبيولوجي الفرنسي هنري لوت
قد ترأس بعثة علمية وذهب إلى المنطقة أواخر ستينيات القرن الماضي، مسترشدا بدليل محلي ينتمي إلى قبيلة الطوارق اسمه مشار حاج محمد، ولقب شهرته جبرين. وكان من نتائج هذه البعثة اكتشاف المزيد من الأنفاق والدهاليز السرية المزدانة بنقوش جدارية ورسومات لرجال ذوي رؤوس مستديرة يمارسون طقوس دينية غريبة أرجعهم البعض إلى كائنات من خارج الأرض. وفي جنوب ولاية المدية على تخوم الصحراء الجزائرية بالقرب من بلدية بوغار ثمة نفق سري غامض ذو دهاليز عديدة تتردد فيها همسات وأصوات صدى متداخلة تجمع بين الأزيز والأنين. إنها ركود أو مغارة أهل الكهف كما يطلق عليها السكان المحليين، والتي تحظى بنصيب وافر من الحكايات والأساطير في الموروث الشعبي، كونها تحتفظ بأسرار وخفايا لم يكشف النقاب عنها بعد، خاصة أنها ضاربة في باطن الأرض بعدة كيلومترات ولم يستطع أحد كشف أغوارها. جدير بالإشارة أن أصل التسمية يرتبط عند أهل المدية بقصة أهل الكهف التي ذكرت في القرآن الكريم، حيث يعتقد الكثير منهم أنها الكهف الذي أوى الفتية وكلبهم، مما يمنحها بعدا روحانيا جعل بعض الأولياء يتبركون بها، حتى أن بعضهم أقيم له أضرحة وزوايا إلى جوارها مثل زاوية الشيخ سيدي علي بالعج. لقد زاد من غموض الكهف اكتشاف ظواهر جيولوجية أغرب من الخيال تتمثل في الصواعد والنوازل والبرك الضحلة ذات البريق واللمعان المثير للانتباه. وبرغم غرابة الهمهمة والأصوات المتداخلة التي تبعث في النفس الخوف الشديد، كونها تتصاعد ليلا وتزداد قبيل ظهور الفجر ثم تخفت مع إشراقة الشمس على نحو شبه منتظم، والتي أرجعها البعض إلى أرواح وأشباح ما زالت تسكن الكهف، حتى أنهم يمارسون بعض الطقوس عند مدخل المغارة كإشعال الشموع. إلا أن غير واحد من الباحثين الجزائريين رفضوا تلك التصرفات واعتبروها من الخرافات، كما كذبوا الادعاءات بوجود الجن والأرواح داخل المغارة، وأشاروا إلى أنها ربما تكون أصوات خفافيش الليل، وطالبوا بضرورة وضع هذه المغارة تحت دائرة الاهتمام العلمي لتفكيك ألغازها وتبصير الناس بحقيقتها. وللأهمية الاستراتيجية للموقع الجغرافي الذي يعلو كهف ركود، فقد اتخذه الجيش الروماني محمية عسكرية إبان غزو الجزائر، ثم استغله الأمير عبد القادر قائد أول مقاومة شعبية ضد الاحتلال الفرنسي مقرا عاما لقيادته. لقد ظل المستكشفون يضربون الأخماس في الأسداس من فرط حيرتهم ودهشتهم لتلك الصور والنقوش الجدارية التي عثروا عليها في أنفاق وكهوف قديمة وسط الصحراء الجزائرية وجنوبها، والتي تظهر سفن كبيرة ومراكب صيد تبحر في مياه ذات أمواج. يا للهول، ما هذا؟ بحارة في الصحراء؟ هكذا كان الانطباع الأول الذي أظهره المستكشفون، ورويدا تكشفت حقيقته بفضل الأبحاث الجيولوجية وتقنيات الاستشعار عن بعد على متن الأقمار الاصطناعية التي تجوب الغلاف الجوي على مدار الساعة. لقد ظهرت ممرات وأنفاق عميقة ممتدة لمسافات كبيرة تحت رمال الصحراء الجزائرية تموج ببحار وأنهار جوفية هي الأكبر من نوعها في العالم.
وكشف تقرير حديث لوكالة الفضاء الأوروبية إيسا مدعومة بصور نشرتها مجموعة بالسار اليابانية ومجموعة لاندسات التابعة لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا عن وجود مسار نهر جوفي عظيم يخترق الصحراء الجزائرية. وكان فريق علمي بريطاني ألماني مشترك توجه إلى قلب الصحراء الجزائرية، وبعد 3 أشهر من الحفر في الطبقة الرسوبية والولوج إلى بعض الأنفاق الجوفية واستخدام أجهزة رصد وقياس وسبر الأغوار، أمكن التوصل إلى أدلة جيولوجية تفضي إلى وجود البحر المطمور الذي كان ظاهرا منذ نحو 100,000 سنة مضت، وكانت مياهه تجري عبر الجنوب الصحراوي مخترقا وادي تمن راست بعمق 3 كيلومترات وعرض يصل إلى نحو 2.5 كيلومترا في بعض الأماكن، ويتجه غربا عابرا الحدود الجزائرية الموريتانية إلى أن يصل منطقة الرأس الأبيض على الساحل الموريتاني. وتشير الحفريات والآثار والرسوم الجدارية التي اكتشفت في الأنفاق السرية بالصحراء الجزائرية إلى حقيقة أغرب من الخيال، مفادها أن ما يبدو الآن صحراويا لم يكن بالأمس البعيد كذلك، حيث كان هذا الامتداد الكبير في الجنوب الجزائري مفعما بنشاط الصيد وركوب البحر، مما يدعم فرضية أطلانتس الغامضة. والسؤال الذي يطرح نفسه: هل حقا اكتشاف هذه الأنفاق الجوفية العملاقة له علاقة بالقارة المفقودة قارة أطلانتس التي ورد ذكرها في المصادر القديمة، أم تظل أسطورة من أساطير العصور البائدة؟ شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.